رياض. يا انت فاكراني؟ هو في ام بتنسى ضنها يا ابني؟ ام اني ام رمت بنتها لراجل اكبر منها بكتير، ولا الام اللي ضيعت سنين من عمر ابنها في السجن؟ اني ام كده فكريني. ايه يا رياض، لسه يا ابني زي ما انت، ما تغيرتش. الزمن ما غيرش فيك حاجه كده ابدا، لسه قلبك اسود زي ما انت. ايه يا رياض، انت جاي ليه وعايز ايه يا ابني؟ انا جيت عشان اقول لك تربيتك ما راحتش كده. اول ما عرفت انك عيانه قلت اجيلك، مش عشان تحضنيني واعيط، ولا عشان اقول لك سامحيني، لا، جيت اشوفك، ابص في عينيكي وانا شايفك بتموتي، ومبسوط اكتر عشان انت هتموتي لوحدك، عشان انت تستاهلي تموتي لوحدك. اخلص اخلص، انت جاي تشمت في مرضي يا رياض، جاي تشمت في امك. امشي اطلع بره، امشي اطلع بره، روح مطرح ما جيت، انا مش عايزه اشوف خلقتك. امشي اطلع بره، انت مالكش مكان هنا، اطلع بره يا ابني، اطلع بره. موتي، اطلع بره. ابني وربنا غضبانين عليك من يوم الدين يا رياض. حسبي الله ونعم الوكيل فيك يا ابني، حسبي الله ونعم الوكيل فيك، حسبي الله ونعم الوكيل.